خالة شو تسوين بهالليل؟ نامي، ما تصيرين خطابة وتفضينها. والله تفشلوني، والله تفشلوني، من اصير خطابة لكم تفشلوني. شاشني انتم تفشلون، ما ينطلع بيكم الباب الحوش، خصوصا الشباب، شبابنا ما ينطلع بيكم الباب الحوش، تفشلون. شاشني يلبس وراكم، ينحكي وراكم. ميمي زهراء رقية اعطيني هاي من سكينة، لو اصيح الميمي لو انت تقوم. سويت لك امبراطوره لوحدك، بيبسي وقصبه، حاطه بيبسي وحاطه لها قصبه، وحاطه ماعون البرياني، وحاطه ماعون البرياني. شخصيا ما حطيت كوب وثلج وما ادري ايش. هاي على بسرعة. ميمي napkin napkin. شبينا يا خالة؟ تفشلون، ما ينطلع بيكم. شاش فايت لي المحبس ماكو. المحبس شبيه؟ يمكن هسه يشق هذا، هسه يشق شو اسمه. Yes, okay, dear. Thank you. Mama, this is here. One. No, small one. Yeah. Change. Change a small one. Oh. Yes. قلت غيري الصغير. اي small one. غيري الصغير. اي قلت لها غيريهن، حطيهن بصغار. غيري الصغير. Change a small one يعني بواحد صغير. والله العظيم. ال outfit حلو بعد طولي، بعد طولي وبعد خشتي خششن. اي والله. انا خايفة على التليفون، خاف اسوي حركة ويوقع التليفون. دقيقة. لحظة. لازم تحطين شيء صغير جوا هذا هنا حتى ما يوقع. لا، عادي، يوقع ورا ماما. عادي، عادي. عادي، عادي، عادي. Yeah. Yes. Yes. ايش قد عاويات. يلا والله هسه تجيبين لك حاجة يكون بيها حاط كلها عاويه، شنو تجيبينه يخرب، شنو تجيبينه يخرب. تردين لك حاجة تجيبينه وزينه وما تتعبك، لا. شوفوا هسه شلون اوخر التعليقات. دقيقة دقيقة بنات، تعليقات ليش وقفت؟ ويوه كان ما تساعد. يلا الله عليك، هسه بيكن وحده فايخه، بيكن وحده، بيكن وحده. صورت وياك بمطعم بيت الكل، تذكريني والله خيانة، ذكريني قولي لي شو تغير عمري. يلا حتى ما ارجع، يلا حتى ما ترجع. يلا عبرتي؟ يلا خيا قولي لي شو تغديتي؟ ما اتذكر. النوب ترديني اتذكر صورنا انا وياك. والله العظيم اللي يتابعني تريد لك وحده فايخه، تريد لك وحده سيارتها كاديلاك، تريد لك وحده عندها تاهو، تريد لك وحده كون فايخه، ماكو. كلهن ويوهن تطرد النعمة، كلهن ويوهن مكبوسه دخيلك ربي. كل تشوفينه تريدي لك وحده وياها مريح، تباوعين له مريح، ماكو. كلهن ويوهن نفس وجهي. والله العظيم شنو طرقاعتك؟ شنو مصيبتك؟ ما تقول لي انا عندي لكزز. عندك لكزز خالة. شو كل شغلك تالي الليل، شو وقت تنامين، شو وقت تقعدين؟ سحير الليل بعد خالتك، سحير الليل ما نامش والله، كل شيء واقعات من السطح. عندي مرسيدس وبي ام دبليو، احنا نحكي على الكاديلاك، نحكي على اللكزس. البي ام دبليو والمرسيدس احسن. بي سكر حبيبتي، اسم الله عليه ولا تخافي. ابد لا تخافين على ابنك. والله اول ما طبيت امريكا زهراء عمرها 3 سنوات، حطوا لي طبيب العائلة، وديت زهراء، قالت لي زهراء عندها سكر، قالت ترى زهراء عندها سكر دير بالك عليها لا يصير مزمن. شني اطتها ما ادري شطتها وهي صغيرة والله ما اتذكر. اي وش اسمه، وهاي اياها زهراء الحمد لله والشكر. لا تخافين والله العظيم يحرسهم الله واهل بيته، والله العظيم. يقول لك دول الاطفال راح يوقع التليفون، قعدي عادي. يقول لك دول الاطفال شو اسمه هاي ملائكتهم تمشي وياهم، ملائكتهم تمشي وياهم. يقول لك الاطفال لا تخافن، لا تخافين علي، حرسيه بالله ومحمد وعلي ولا تخافين علي. شفت مخاوير تجنن بالفيس من الساعة بالبث، اذا اطلب منها هم 35. اي سويت لك عرض كل المخاوير الموجودة على 35. التردنة طبا علي، خشمش طشت، خشمي مو طشت، خشمي برميل. خشمي برميل، شايف البرميل اللي يذبونك بيه نفسه. خلص هسه انا عندنا شقد حلويات، لكن ما تزهف روحي الا على التمر والراش. والله احس ان هذا كله هيك، احس هذا كله هيك، التمر والراش يرد الروح. يلا حروح. ولا ما رحتي شنو يعني؟ روحي امشي، روحي لغرفتك، روحي يم ابوك هناك، قعدي يم ابوك. مو تقولين ابوي اذا يتزوج انا اروح ويا ابوي؟ هو مزوج من زمان بس انتي ما تعرفين. رقية ذب على النار حطب. اقول لها روحي، مو تقولين اذا ابوي يتزوج اروح وياه، تقول شا هو ابوي متزوج بس انت ما تعرفين. بعد روحي وبعد طولي، فدوى القلب كان وفدوى الطول كان، يا بعد خشتي. يي اوقفه بعد روحي. هلا بيهن هلا، راح اسوي لكن شغلات على زكريا ان شاء الله بقوة الله، اذا الله يخلينا من اهل الدنيا. ام زهراء الشبين عمتي بيك شبه منها، عاد عمتك مسمومة لو مو مسمومة؟ يا تدرن باكر عندي روحة، باكر عندي روحة شو اسمه، خابرت على طبيب ابو الجلدية ابو الحساسية. تخيل اسم الله يطلع ابو زهراء متزوج، شو تسوي؟ كل شيء ما اسوي، كل شيء ما اسوي، اذبها بهبية هي واهلها وجيرانهم وعمامها وخوالها وعشيرتها وحتى شيخ العشيرة. بس كل شيء اريد اسوي، شنو اريد اسوي؟ كل شيء ما اريد اسوي، بس اسوي هذني بس. ها عندي موعد ويا الطبيب، خابرت على السكرتير طلع لي، قلت له اريد موعد، يقول لي باكر ب6 الصبح. قلت له لا انا ما قلت لك اريد اروح للمسطر مال العمال، قلت له لا اعتقد انت افتهمت الموضوع غلط، انا اريد الطبيب ابو الحساسية. قال لي ايه ب6 الصبح. قلت له لا ما عندي بناء، ترى انا ما عندي بناء واريد عمال، انا اريد اجي للطبيب مال الحساسية. قال ايه تجين الساعة ب6 الصبح. قلت له ليش هو الطبيب بالساعة يقعد؟ قال الطبيب يقعد الساعة ب6 الصبح. قلت له الطبيب ما ينام شنو كبسيل وليلة كله قاعد؟ ها خاف عبالهم بابا مزوج واحد. خالة ما عندك بنت شنو؟ خاف عبالهم بابا مزوج واحد ثاني، مو مزوجك انتي. تقول خاف ذولا عبالهم بابا متزوج واحد ثاني، بابا غير متزوجك انتي. رقية تقول لك شنو؟ ها؟ ما عندك بنت تطون، احنا هم مياح والنعم، والنعم من مياح وزلم مياح ونسوان مياح. احنا اخذنا من مياح وتورطنا، تردون نرد نتورط مرة ثانية؟ خدنا من مياح، وهاي الورطة اللي تورطتها خالتكم. والله زهرة تلعب جولة، شنو ما تسوي شيء. نفس هذا الدكتور رحت له مخبل. ايه لا بربشن يا صدق هذا الدكتور مخبل. اي مو وحده ثانية، اي مو إن حكينا مطقطق. ها يا نعم الله عليك نكون رايحت لي الدكتور مخبل. لا لا لا، كلها تمدح بي، يقولون خوش دكتور. خالة ما تصعدين حسابات؟ لا خالة لا صعد حسابات ولا الي بهاي الدروب يا بعد خالتك. انا شنو صعد حسابات؟ شنو عندي شو اسمه؟ عندي جك مال تايرات واصعد بيه حسابات؟ no والله انا شكيت بالموضوع من قالوا بال6 الصبح، بس لا ان شاء الله ان شاء الله يطلع خوش دكتور ومرتب ومعدل. شنو اسمه؟ والله حتى اسمه نسيت، حتى اسم الدكتور نسيت. شوفون بالله، شوفون بالله عليكن، والله نسيت اسم الدكتور، ما ادري شو اسمه. بالجادريه، هو بالجادريه، هو بالجادريه. شلون بالله؟ عيدي خيا، عيدي عيدي، رحمه على اهلك بالله. رحمه على اهلك. شلون تسوون هذا؟ تسوون بث؟ انا جاي اسوي بث، ما تريد هسه بس نص ساعة وارد اقوم انام، باكر وراي طالعه بال6 الصبح للدكتور. حتى من اقعد ابوك الصبح بال6 اقول له خذني للدكتور، يقول هاي المرة صار بيها. خليفة الشرجي؟ لا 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 لا، مو خليفة، لا لا لا، اسمه عددوا لي بعد، عددوا لي وانا اقول لكم شو اسمه. لا تروحين بال6، شو اسوي؟ المرة عايفة الجهال وفاتحة البث مالك، وليش عايفة جهالها؟ ليش عايفة الجهال وعايفة الرجال وقاعدة على البث مالي خيه؟ ها؟ ومن يروح رجلك ينسق لو يخابر لو يمسج الزعلين، هاملني هاملني، ما يريدني، ما يسأل عني، وانت حاطة بث ام زهراء وقاعدة تباوعين، صح؟ الكردي اكرم الراوي؟ لا لا لا، هسه بس تقول لي اسمه اتذكر.